حسن روحي ردت فيها لما رجعنا البيت تاني. عارفه يا زينب، كان عندك حق. في ايه بالظبط؟ في ان الحب احلى حاجه في الدنيا. طبعا هو في احلى من الحب واللمه. على فكره يا رتال، انا طول الوقت عندي حق. بطلي بقى التناجه اللي انت عايشه لي فيها دي. هي السهوكه بتاعتك انت وجوزك دي تتسمى حب اصلا؟ طب وانت عاجبك النشفان اللي انت فيه انت والمحروس بتاعك؟ يا بنتي بلاش اسم محروس بقى دلوقتي، عمتك لما بتسمع اسمه بتتكلم. عارفين يا بنات كان نفسي في ايه؟ كان نفسي لو ماما كانت معانا موجوده في اللحظه دي كان زمانها هتفرح قوي. انا كمان والله كان نفسي، بس انا عايزه اقول لك حاجه، انت وهي من هنا ورايح مفيش نكد. انا بقول لك انت وهي كفايه قوي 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 اللي احنا شفناه. معاكي حق. طب بقول لكم ايه، عايزه اخد رايكم في حاجه. اعمل الفرح هنا ولا في البلد؟ ايه بلد؟ بلد مين؟ امسكي امسكي امسكي. بلد ايه؟ هاتي. بلد ايه؟ كفايه ارجعي كلامك، ارجعي. خلاص كل ده انا نفسه والوالده محتاجه غذاء. نفسه وغذاء ما قلناش حاجه، بس مش بطه ووزه وفروج. لا وانت دافع حاجه من جيبك، انت هتطلع تجيبهم من السطح ونذبحهم وناكلهم. يا شمس يا حياتي. حياتك؟ لا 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 وقف عندك، انا ما احبش الكلام المايع ده. تحب اقول لك ايه يا حضره العمده؟ خلص كلامك من الاخر كده، عايزه اطلع ارد على الواد. الواد هو ده بقى اللي انا عايزه اكلمك فيه يا شمس. يا شمس احنا ربنا رزقنا والحمد لله بعيله اهو زي القمر ما شاء الله. ما ينفعش بقى تبقى علاقتنا وحشه كده، قاعدين بنخبط في بعض ونشتم بعض طول الوقت. لازم نحسن علاقتنا شويه. يعني اقول لك يا شموسه تقولي لي يا توحه، الواد يطلع كده يلاقي ابوه وامه كده معايشينه في جو صحي لذيذ كده، الحياه تبقى فله. ماشي ان كان على توحه يا توحه. بقول لك ايه يا توحه؟ قولي يا شموسه. أنا عايزة مغاد. فينك يمه؟ كنت تطلعي دلوقتي تقعدي معايا وأنا خارجة من المستشفى وتشوف طلباتي. وأنا إيه، كيس جوافة؟ ما أنا معاكي من ساعتها يا بنتي، ده أنا حتى ما لحقتش أغير هدومي. مش القصد يا فتحي، أنا قصدي على إخواتي، ما سألوش عني. إخواتك هو ده بس اللي يهمك؟ أيوة هو ده اللي يهمني. يلا قوم اعمل اللي قلت لك عليه. ماشي. بقول لك ايه؟ روح للست نفوسة قول لها تفصل لي كوافير من سن شهر لتلاتة، ومن تلاتة لستة، ومن ستة لتسعة. كوافيل؟ هو لسه في حد في الزمن ده بيستعمل كوافيل؟ أنا بستعمل الكوافيل، ومش هلبس ابني الحاجات اللي اسمها البامبرز دي والحاجات تجيب له تسلخات والتهابات. صحيح، بامبرز الحاجات الوحشة دي فعلا ما ينفعش. بقول لك ايه؟ أنا نفسي آكل كسكسي، بتعرف تعمله؟ أصل مش قادر أقف في المطبخ. ارحمني يا رب. بس على جيدك ورجليدك. سامحوني. المسامح ربنا هو اللي قادر على كل شيء. احنا مفيش حاجه في قلبنا من ناحيتك يا ناديه، بالعكس انت اللي لازم تسامحينا. انا دوست عليكي قوي، نسيت انك امانه عندنا. لما سبتي بيت ابوكي ودخلتي البيت الكبير كان لازم تشوفي الهنا كله، كان لازم ناخدك في حضننا ونحبك. لكن احنا دوسنا عليكي، عملنا سد بيننا وبينك. انت مش لوحدك اللي غلطانه يا ناديه، لا انت اللي لازم تسامحينا. اكتر واحده كنت بحبها في بنات عمتي انت يا ريتال. أنا وإنتي اتظلمنا نادية، أكتر اتنين اتظلموا، محدش حس بينا ولا فهم اللي جوانا.
انا فاهماكي وحسيت بيه، واكتر واحده حسيت باللي جواكي. حسيت بيه ناديه لما ابويا مات، كنت ساعتها عايزه اهد الدنيا كلها. كان عندي استعداد لو عرفت مين هو اولع في الدنيا واطفينه بالحياه. مكانش فيا عقل ساعتها. زينة، انتي اكتر واحدة كنت برتاح في الكلام معاها، ولسه بحب اسمع كلامك. حافظي على حياتك وحبيها، بصي على الحلو اللي فيها، تعمليش زي. عارفة يا زينب، وأنا قاعدة لوحدي هنا أول ما الليل يجي، كل اللي حصل في حياتي يمر قدام عيني، أقول أنا ليه عملت في روحك ده؟ إيه اللي خلاني أخسر حياتي ودنيتي؟ إيه اللي خلاني ما أشوفش نعمة ربنا عليا؟ ما كنتش بشوف غير العفش وبس. نادية، أنا آسفة يا نادية. على إيه؟ سامحيني لو أنا غلطت في حقك. أنت ما عملتيش حاجة، أنا اللي عملت كل حاجة. كل اللي حصل لي في حياتي أنا بس السبب فيه. أوعي تلومي نفسك ولا تحسي بالذنب. حبي حياتك وحافظي عليها. خلوا بالكم من بعض، حافظوا على بعض، وابقوا افتكروني، ها افتكروني وترحموا علي. قولي الفتح تعال يا حسن، تعال تعال. اوقات